الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، العيد على وشك، لا بد لنا أن نعلم ما هي رسالة الأضحية لنا. فأذكر عدة أمور بمناسبة حلول عيد الأضحى. الأول، إيصال اللحوم للفقراء. كم من الناس الذين لا يأكلون اللحم إلا في السنة مرة واحدة، فلذا لا بد لنا أن نراعي هؤلاء الناس، هؤلاء الفقراء، هؤلاء المساكين، ولا بد لنا الإيصال اللحوم للفقراء. الثاني، ساعد الناس في أيام الوباء الكورونا والحظر المنزلي بالمواد الغذائية واللباس والنقود واللحوم وغير ذلك. الثالث، اعتنوا بالأدعية خصوصا للمظلومين من المسلمين، واظبوا الأدعية خاصة في أوقات المستجابة، ولا سيما في هذه العشرة ذوي الحجة الذي يرجى أن الله تبارك وتعالى يستجاب دعواتنا. وكذلك أدعو لتحرير القدس. الرابع، اجتنبوا المعاصي والبدع والخرافات كلها. والخامس، تعاونوا بقدر المستطاع مع المساجد والمدارس والعلماء. هذه فرصة ذهبية أننا نساعد ونتعاون مع العلماء والمدارس والمساجد. نسأل الله تعالى أن يوفقنا كل ما يحب ويرضى.